رجعت لكم بفيديو جديد. هلا انا بدي انزل اتمشى اول تمشايه لوحدي من بعد الانتكاسه. بدي اروح اسلك هيدي الطريق، اقطع من هون واقطع من هون كمان وهيك ولفها لفه كاملة. يلا خليكن معي. هيدي سيارتي بس شكله ال AC منزوع بقلبها وبيي مسكر علي، مش قادرة اظهر بالسيارة، فأحسن خليني شوي اتمشى قبل ما تبلش تشت الدنيا. هلا انا قلت لكم اول تمشاية من بعد ما انتكست. هلا انا صحيت مشيت بالفيديو تبع اكبر مول، بس هونيك انه اهلي حطوني هونيك واضطريت اهرب، يعني امشي وهيك، لانه ما كنت حابة اقعد هونيك. بس هون انا اخترت روح اتمشى، هيدا الفرق. هلا مساقة باليوم الاحد، يوم عطلة. هلا هون في فرع فتحوه، هيدا كتير عنده زبونات، يعني معروف. فأنا عم بتمشى في كتير فيديوهات قبل فيكم تشوفوها، كان على أيام كورونا كنت حط الكمامة وانزل اتمشى، فيكم تشوفوا الفيديوهات قبل. يا رب اعطيني القوة. هلا بلشت شوي الحساسية معي كتير، عم بعمل هيك بس عم حط بخاخ. هلا هون في طريق ذهابا وإيابا، في كلب هونيك. هلا أنا حاطة الشنطة على ظهري، بحب هيدا ال style. شوفوا مثلا هيدي الطريق شو حلوة، جديعانة هيك يكون في زبالة. آخ يا ربي. قال هون البلدية قالوا ممنوع تكبوا قال وسخ، قال هون بس هقيموا الوسخ وديك إذا بدكم تعملوا عمل كامل. هلا هون بيبيعوا مثل خضرة، هن بيزرعوها، يعني هودي أنا فرجيكم الأراضي من البلكون، هودي ملكن، بيزرعوا وبيبيعوا. ليك بيتهم قديم، حلو هالبيت عن جد. هلا هون في مسمكة، هيدي أول ما طلعت المسمكة، كتير حلو ال design تبعولها، حبيت، وبتعجقه مشهورة. شوفوا هيدا البيت إله كمان طريق، بس أملاك خاصة ما في فوت. وهون كمان في أكل ياباني، مطعم ياباني مشهور. هون في بيشربوا سيجار، بيقعدوا هود اللي بيحبوا يتزنطروا. هونيك في كمان مطعم مشهور. على فكرة في كتير YouTubers بيجوا بيصوروا بهيدا الشارع. كمان أنا مصورة قبل فيديو هون، فيكن كمان نبشوا عليه إذا حبيتوا. حلوة التمشاية عن جد. شوفوا الحمام كمان، اليمام، كله هودي مخلوقات، مش بس الناس بشر، مخلوقات والحيوانات كمان النبات. هلا فصل الخريف. هيدي البناية يلي مقابلنا تعمرت بكورونا، ما في شي كان هون. هون كان في ركوب خيل. عبالي امشي هون منيح بساع، لو قبل كنت شوي نصحانة بركي ما كنت ساع، مش لهالدرجة، بس انه يلا بعدنا من ساعة. هلا شوي بتعب أنا، بس هلا شوي زيادة بتعب، بعرف ليه، بعرف شو السبب، بس رغم هيدا الشي ما بيمنعني إنه أتمشى شوي. دايما بتطلع يمين شمال بالما أقطع الطريق. خليني أقطع تاني جهة. هلا هيدي السيارة هونيك الأوتوستراد، بأمن طريقي. حتى لو صار معي دوار بمطرح ما بقدر اتمسك، دايما بعمل ايدي هيك بفتحهم. خلص الشخص يلي بيكون عنده حالة صحية معينة بصير خلص يفهم جسمه قصص بتضره. شوفوا شجر الزيتون هون، هون بعد في غابة ما عمروا شي جوا. عن جد خرج هيك يتصور شي movie عن جد. شوفوا هيك غابة. حلو الواحد هيك شوي يغير جو عن الروتين، يغير هيك تفكيره. هلأ بدي أفرق على تاني جهة. يا رب يا رب يا رب. بعدني عم بمشي، عم بكتشف شو في هون محلات وخبار. يكون الواحد حواليه في كتير قصص، بيروح على مطارح أبعد. كل الناس هيك بيقولوا، مثل هيدا المثل، المستشفى القريبة ما بتشفي، المستشفى البعيدة بتشفي. غريب ليه هيك الإنسان بفضل كل شي بعيد. بس أكيد بس يصير عاجز ويضطر بصير ينبش حواليه شو في. هلا صحيح أنا عم بمشي، أنتو بتقولوا لي مثلا ليه بتعملي رياضة بالبيت، بس هيدي رياضة ما بعرف، يعني في هوا وفي غبرة وفي أصوات وفي ناس، ومنا ماشية، يعني منا rythmique، يعني منا علاجية. هونيك الخطوات أكتر بيكونوا متوازيين. أنا هلأ رجعت، شكلها أخذت معي شي 6 دقايق، نشكر رب. بدي أشوف بس هيدي القطة يلي بطعميها أنا، باقيلها شقفة مرتديلا، هلأ بزتلها إياها من فوق تشوف إذا هي هون. شوفوا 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 كيف إجت، شوفوا شرفكن، شوفوا ليك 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 ما أطيبها. بس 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 بس. أنا يلي بزتلك مرتديلا. يلا هلأ بس أطلع لفوق بزتلك إياها، okay؟ يلا انطريني، okay؟ شكلها جوعانة حرام. يلا هلأ بزتلك إياها من فوق. وصلت أنا، يلا هلأ حأطلع على البيت. قطعت فيه الكهرباء، يلا ما بدي خاف. حدق لخيي روحي، قله إنه أنا وهون. دقيت لخيي روحي بس اجت الكهرباء. يا رب يا رب كيف سقبني، حس حاله واحد بمقبرة. شو بدنا نعمل؟ ساقبت بالفيديو. يا رب تنجينا. بس المهم واحد ما يعمل reaction، يعني ما ينخض. okay انقطعت، بتنطروا شوي. نحن 24 24 عاملين اشتراك وفي مفتاح كمان. يلا نشكر رب. هلا بدي تعمل بسينة. هلا هيدي انا عم طعميها الي شي 4 ايام، اخر شقفة. هيدي جبتها عادي من السوبر ماركت. هلا البسينة بس بس. يلا هلا بتجي. يلا ها شفتوها؟ في وحدة تانية ان شاء الله. خليني اشوفها شقفتين تتنيناتهم يطلع لهم حرام. يا يلا راحت اكلتها وهيديك وحدة. يا يلا يلا اثنيناتهم اكلوا، بأمن اثنيناتهم اكلوا. يا خي ها شوفوا، شفتون؟ اثنيناتهم اكلوا. وشو بها لاحقة، لاحقتها على هيديك وتاركة هيديك على الأرض. شفتوا؟ دايما أوقات مثل الناس بيلحقوا أشياء غيرهم أخدوها وهن بيكونوا already عندهم. سبحانك يا رب سبحانك. يلا أنا عملت اللي علي، لكن تمشيت هون كله لفيتها. يلا وأنا هلأ بدي أودعكم. بعرف فيديو كتير بسيط وهيك عفوي، بس إنه تغيير جو. Bye.